أبهرنا العالم في افتتاح هو الأكبر على مستوى العالم بالمتحف المصري الجديد اللي هيكون فتحة خير علينا وعلى المصريين أجمع. وده ما ينسيناش إن احنا نعرف معلومة جديدة وسر جديد من أسرار الفراعنة، خصوصا في عالم السحر والأسحار. النهاردة هقول لكم على معلومة ما حدش كتير يعرفها، وهو نوع من أهم الأسحار الفرعونية اللي ما بقاش فيه اللي بيستخدمها إلا عمالقة وكبار هذا العالم، من يجيد التعامل مع جان الفراعنة. أيوة، في جان فرعوني زي أجدادنا بالظبط لحد الآن لسه موجود، ومن أقوى العفاريت والمرضى في عالم الجان. السحر اللي أنا بكلمكم عليه ده النهاردة هو سحر اسمه الهايكا. هايكا سحر، وكان بيلقب في عصر من العصور الثقيلة بالأسحار بهيكائيل، أي روح الإله. هيكا ده اسم هيروغليفي، أما هيكائيل مركب روح الإله زي ما قلت لكم. وده من أصعب وأتقل الأسحار الفرعونية اللي مش أي حد يقدر يتعامل مع خادمه، أي المارد أو الجان الذي يحكمه. ومش هتلاقوا حد بيتعامل بيه دلوقتي غير قلة قليلة، لأنه اختفى واتمحى من زمن الزمن. بس التايلانديين والصينيين والمعابد الصينية اللي فيها كهان لحد الآن يعلموا جيدا ما هو سحر الهايكا، هيكائيل. وما ننساش الأفارقة، هم كمان بعضهم قلة قليلة برضو تتعدى على الإيد، هم من يجيدوا التعامل مع خدام وملوك سحر الهيكائيل. قولولي، كنتوا تعرفوا حاجة عن هذا السحر ولا أول مرة تسمعوا عنه؟